لا هذاك لابس جاكيت يا اخي، يا لطيف. يلا هدومي ويني يا ربي. تعال ايش لابس؟ يلا وش راح؟ يخرب بيتك يا ابو درغام، ايش العين اللي عليك يا محمد؟ لك سلخت زلمة السلخ يا اخي، وين ثياب راحت؟ قلت لك دخلني يا زلمة. شنو ايش دخل؟ قلت لك تدير بالك وانت تطلع على العالم يا اخي، سويته بالعين يا اخي. لك ما اسوي بالعين، هي وقال لك انه انت جالس تسوي بالعين يا اخي يا محمد، ايش يقول لك عين يا محمد مثل النار. لا يا ضرب ضرب يا اخي. يا اخي انا شو دخلني؟ يا شو دخلني؟ تعال امشي لو احسن ما يشوفنا زلمة. شو تقول قصي، ناخذ ميتور مثل هذا ولا لا؟ والله حضرتك برضه تاخذ موتور زين والله. زين مو؟ ما تلقى. والله ما اعرف، متحير والله. احمد لا يضحك عليك. جاي هذا بدنا صابر ملينا. اي والله ديروا بالكم شباب. انت قوم شباب قوم. لا لا اقعد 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 اقعد. هو حسبنا بالعين يا اخي. لا لا ما يصير اقعد. ابو رستم اغا والشباب قاعدين هنا شافونا الحال، اذا ما رحت عليهم سلمت عليهم بدهم يزعلون مني، اروح اسلم عليهم واكمل. شباب ديروا بالكم، شوف هذا ابو درغام جاء صواب العين، ديروا بالكم منه شباب، وقعدوا معاه، خليكم مستعدين يا شباب، ديروا بالكم منه. والله حقيقة. السلام عليكم. عليكم السلام يا اهلا وسهلا. يا رستم اغا وضعك متغير خيو، صاير عندك عالم ومعروف وهنيه وصاير ما تبين. ايش بدنا نسوي يا ابو درغام؟ ايش بدنا نسوي يا ابو درغام؟ ايش بدنا نسوي؟ العالم جاي نتهرج نسولف. يخرب بيتك يا ابو درغام، ايش لك يا عين انت يا اخي؟ تو روحت جماعة من عندي، وين روحتوا؟ بس كلها وين روحتوا؟ لكان ايش دخلني لو سيد علي الصيد النصيب بالعين نصيب، ما اصير حدا بالعين ولو. ما اعرف يا اخوي ابو درغام، جالس نسمع من العالم، انت جالس تصوب العالم بالعين ويلي حادث بس الشعب قاعد يموت من وراء عيونك انت، صواب العين انت الصيد. حيواني دروخ وين؟ هذا اسمي بالعين. الله معك اخوي. ابو الموتور ما يشتغل رستم. زين فقط بالميتور يا اخوي، زين جاب الميتور ولا ما صار لك شيء، المهم انت سليم ما فيك شيء يا اخوي. سلامتك سلامتك. زي ما شتني يعني. هذا مو بوسيم هنا؟ عيال يا اخي شو صاير متغير وضعه، كان اول اسود. دير بالك سووا بالعين زاد. لا لا ما سووا بالعين. راس السلام وجاني. وين؟ سلامتك سلامتك. والله راس وجاني كثير. عليك العافية اخوي، عليك العافية. هذا كله من ابو درغام خرب بيتي. يا والله، يلا السلام عليكم. خلاص. رستم اغا انت صاير يا اخي ما تجي علي ولا تبين، ايش فيك يا اخي؟ من زمان احسك متغير يا اخي كثير، لا تجي على حدا ولا هنيه، تعال لو اشوفك. والله رجلي جد وجعني خيو، ما اقدر امشي وتعبان خيو، والشباب كلها جات تقول الربع جات تقول رستم ما جات تبين علينا، وتعرف خيو رجلي جد وجعني خيو. وزاد انا بدي امشي اروح خيو، يعطيك العافية، بدك شيء خيو؟ عم مشيتك مثل الاسد تقول لي ما اقدر امشي؟ يخرب بيتك يا ابو درغام، عليك عين يا محمد، تقول عينك نار نار، كسرت رجلي يا اخي.